اهلا بيكم معانا حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. الحقيقه احب ازف بشرى جميله لكل متابعي ميدليرن، بالذات اللي هو متابعين الحاجات المنهجيه، كورسات الكارديولوجي والشيست والجي اي تي الى اخره، والاي سي جي والاكس راي. ان انا قررت لفتره ما احط ميدليرن دوت اب هديه مجانيه للجميع يدخل عليها الطلبه والاطباء من جميع انحاء العالم. طبعا ناطقين بالعربيه في هذه المرحله، قريبا يمكن يبقى في واحده ان بيور انجلش، ولكن ان احنا بنتكلم في ان هو انا بقول لكم اهلا بيكم عندي في الموقع الخاص بقى اللي هو ميدليرن دوت اب. وهو الحقيقه اليوتيوب انا حاطط عليها حاجات كثيره جدا، وهي الاساس وهي اللي هتستمر، فارجو انكم تفضلوا متابعين معانا وتعملوا الجرس، لازم يبقى لونه اسود عشان يجي لكم نوتيفيكيشنز وكده. ولكن بالنسبه للحاجات المنهجيه اهلا بيكم، ادخلوا اتفرجوا وقولوا لي رايكم، ارجعوا لي على اليوتيوب قولوا لي رايكم. انا بتمتع بالكومنتس بتاعتكم بصراحه، يعني دي يمكن اكتر حاجه بتسعدني. ميدليرن دوت اب الحقيقه بتختلف في بضعه امور. هي اولا عن الوضع التقليدي، هي اولا منظمه جدا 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 زي ما هتشوفوا هنا. الديفرنشال دايجنوستس الكذا، الموضوعات متنظمه، دوس هنا اي سي جي يطلع لك حاجات الاي سي جي، يطلع لكم الاكس راي الى اخره. فهي متنظمه بطريقه حلوه جدا، دي نمره واحد. نمره اتنين، ان كل فيديو في فوقه 4 باتونز، بندوس الباتون الاولاني ده فيديو، هيطلع الفيديو. في ميزه هو ان ما فهمش اعلانات خالص، فالناس اللي عاوزه تذاكر يعني طحن كده وعندها امتحان مزنوقين فيه ممكن يستفيدوا قوي من الحته دي. يدخل. انا عامه بحب الاعلانات، بتسلي وبتغير الجو، الاستريس بتاع المذاكره شويه. ولكن يعني لو واحد بيحب الحاجه تمشي معاه على طول، اهو الفيديو اهو وموجود بين من غير اعلانات، دي نمره واحد. الحاجه الثانيه، كل باتون هنا اهوت جنبه فيه 4 باتونز. دوسنا سلايدز، لو دوسنا سلايدز الفيديو هتبدا تظهر السلايدز بتاعه الفيديو. يعني خلصت مثلا موضوع هايبرتنشن، هارت فيلير، برونكيال ازمه، سي او بي دي، اكيوت جلوميرونيفرايتس. هنا مثلا انا دايس اهو فوق هنا على في الاكيوت اي جي ان، اكيوت جلوميرونيفرايتس، اوكي. فطلع لي السلايد الاولى. لو انا دوست على السهم ده الابيض ده، شايفينه الصغير، انا بحاول اعمل حاليه مربع عشان تشوفوه، او الناحيه الثانيه التحكم يمين وشمال، دوست ده هيروح طالع لي السلايد اللي بعدها على طول. يعني بقى اقدر اراجع الموضوع والسلايدز بتاعته على طول. الحاجه الثالثه، دوسنا كويشنز. كل موضوع كل توبيك صغنن، في يعني اغلب الحالات انا بكمل فيها، لكن هو الغالبيه فيهم كويشنز ظريفه جدا، ترو فولس كويشنز، وفي اخرها كويز سريعه وصور وسيجيات سريعه، بحيث وفي الاخر الكويز هتعرف نتيجه 5 اسئله عديت ولا ما عديتش. التعديه عندنا طاف يعني، فادخلوا جربوها وهتلاقوها مع كل توبيك. يعني اللي بعد كده عندي دوسنا على البرتقاني ده المربع الادفانسد نوتس، ده هيدخلني بقى في كل توبيك في ادفانسد نوتس بنحطينا بعضها وبنضيف على طول. يعني بعد كده هتضاف بالسنه، مثلا سنه 2021 في كذا، 22 هتبقى كمان. فانتوا ادخلوا على ابديتد انفورميشن للي عاوز معلومات زياده. فميدليرن دوت اب، تكتبوا بس ميدليرن دوت اب، او تدوسوا على اللينك اللي انا هحطها تحت هذا الفيديو في البوكس. يعني سهله جدا تدخلوا عليها. الريجستريشن مجاني، كله مجاني، مفتوحه دلوقتي عشان بس تبقى الامور واضحه. بس لازم هياخد الايميل عشان بس البروسيس نفسها فيها الايميل سيستم موجود. مجرد الواحد يحط الايميل بتاعه خلاص عمل وبيدخل، وكله مفتوح اهو. هتلاقوا العلامات البرتقاني دي معناها مجاني. الفيديوهات من غير ادز، السلايدز موجوده ونتحكم فيها يمين وشمال، نتفرج على كل السلايدز بتاع الموضوع. الكويشنز، وهناخد كويزز وهناخد نتيجته في اخره على طول، 5 اسئله بعد كل موضوع. وعندي الادفانسد نوتس اللي عاوز يطور معلوماته ويزودها شويه في التوبيك ده. فاهلا بيكم معانا ميدليرن دوت اب. عاوزكم تتابعوني برد الفعل هنا اهوت في الكومنتس وتقولوا لي ومبسوطين. اشوف المده الزمنيه تبقى قد ايه
ها يعني ادخلوا واتفرجوا وقولوا لي رايكم، وهناخد القرارات مع بعضينا باذن الله. فاهلا بيكم معانا، واقدر اقول لكم try it now midlearn.app، وهحط لكم اللينك تحت هذا الفيديو او تكتبوا midlearn.app وتدخلوا عليها، حطوا الايميل بتاعكم، تعملوا حاجه زي اكونت كده مجاني، وتدخلوا تتفرجوا وتشوفوا ايه الاختلاف بينها وبين اليوتيوب، وقولوا لي رايكم الكومنتس. اليوتيوب هي الاساس وهي المستمره، وكل الفيديوهات الجديده اساسا بتضاف على اليوتيوب، فما فيش اي حاجه بالنسبه لنا هتتابعوني هنا وهنا بقى هزهقكم معلش. يلا انا بهزر معاكم. المهم اللي باذن الله احنا يعني في امور جايه حلوه قوي بالنسبه لميدليرن، وابشروا باذن الله، والى اللقاء قريبا جدا في فيديوهات اخرى. شكرا جزيلا، باي باي.